السلام عليكم ورحمة الله لكل المشاهدين الكرام. سجلنا ارتفاع في سعر الأورو في الجزائر اليوم، السوق الموازي. راح نقدم لكم سعر اليورو اليوم في الجزائر، square 16 ديسمبر 2022 بالجزائر العاصمة، ومن بعدها في بقية الولايات السوق الموازي. ادعمونا ب like واشتراك حتى يوصلكم كل جديد. اللي عنده اعلان بيع او شراء او يعرف السعر في ولايته يكتب لنا في التعليقات ويذكر الولاية حتى يستفيد الجميع من كل الولايات وراهو مشكور. نبداو بالاسعار في سوق square بالجزائر العاصمة. دار 100 اورو اليوم في ال square 2,180,000، اما المبالغ الكبيرة 5000 فما فوق تقدر تبيعها 2,185,000. كاين البعض يشري ب2,183,000. المبالغ الكبيرة ابتداء من 3000 اورو، اما البيع يبيع لك ب2,195,000. اما بقية الولايات راح نخبركم في نهاية الفيديو، تابعونا للاخير ودعمونا ب like. الدولار الامريكي دار في ال square 2,060,000 حتى ل2,070,000. المبالغ الكبيرة 5000 دولار امريكي فما فوق، اما البيع يبيع لك ب2,100,000. البوندا الجنيه الاسترليني البريطاني دار 2,470,000 حتى ل2,480,000. المبالغ الكبيرة 5000 pound فما فوق، اما البيع يبيع لك ب2,490,000. الدولار الكندي دار 1,540,000 حتى 1,550,000 للمبالغ الكبيرة، أما البيع يبيع لك 100 دولار كندي 1,580,000. بالنسبة لسعر الدولار الأمريكي في أغلب الولايات اليوم يتراوح ما بين 2,060,000 حتى 2,070,000، أما البيع ب2,100,000. أما سعر 100 أورو في أغلب الولايات اليوم دار ما بين 2,175,000 حتى 2,185,000 المبالغ الكبيرة، أما البيع يبيع لك ب2,195,000.